السلام عليكم خوتي خواتاتي، كدايرين؟ لاباس عليكم؟ كنتمنىكم يا ربي تكونوا بخير وعلى خير وتكونوا في احسن حال يا ربي وانتم كتشاهدوا هذا الفيديو. نبداو الفيديو ديالنا بالصلاة على النبي، اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى اله وصحبه اجمعين. المهم الحباب ديالي، غنشارك معكم اختي الروتين في داري بعد ما ساليت الدوران. جيت من دارنا، عاودت مشيت لعند اختي للسطات. المهم اختي صافي دابا غنركن في داري اختي ونشوف شنو خصني ندير. مشطونه اخوتي، بالي مشغول بزاف من جهة الكرا، ربي اللي عالم بيا. كنتمنى ربي يدير تاويت الخير ليا وللجميع. صراحة بزاف ديال الناس اخوتي تيقلبوا على الكرا وما لقاوش الكرا، ما كاينش، قليل قليل بزاف. وثاني حاجة، الا لقيتي شي حاجة يعني فوق من الاستطاعة ديالك، يعني فوق الجهد بزاف. ايوا نتمنى ربي يدير الخير ونتمنى ربي يفرجها علينا وربي يعفو علينا من هاد الكرا. مرضنا هاد الكرا، كل مرة هزه رحيلك، كل مرة مستقره في قنت. الله يدير الخير وصافي. صراحة ما تيبقاش فينا راسنا، تيبقاو فينا الوليدات اللي باقيين صغار ويتكرفسوا معاك حتى هما. كديري اي حاجة على قبلهم باش يكونوا مرتاحين، ولكن هاد الكرا تيخرج من الجنب اختي. كيبرزط لك، كيخربق لك ال moral ديالك. الله يدير الخير وصافي، هادشي اللي كاين. والحمد لله مامنين بالله سبحانه وتعالى، واللي مكتبها لنا الله غادي ندوزوها. الانسان غير يصبر، واخا بعض المرات راه كنقنطو خوتي وكيطلع لينا الدم وكن ما عرفتش شنو كيكون في الدماغ، غير ربي اللي عالم وصافي. الحمد لله كنتمنى ربي يدير تاويل الخير من عنده، هادشي اللي كاين. المهم اختي كيف ما قلت لكم راه كلشي مجموع عندي في الدار، حتى شي حاجة ما هي هذيك، كلشي مخربق كلشي مرون. المهم اختي ومع ذلك راني دايرة الطاقة الايجابية في داري، جمعت مسحت الغبرة، جمعت شوية الدار، غير كنجمعها من الفوق وصافي. وعندي التصبينه اخوتي غادي نصبن. بعد ما جيت من السفر كيف ما قلت لكم خصني نصبن حويجاتي ونقاد اموري. المهم خصكم راه مخدمه لاله الحادقه معاوناني صراحة، نافعانه اخوتي لما كنت الصابون قسما بالله واخا عادية. المهم راها مخف عليا زعما، يعني هازه الحمل الثقيل هي مسكينه. ايوا الحمد لله، اللهم لك الحمد. يعني راه كنبدا حتى تقريبا يمشي الراجل للخدمة، حيت كيدخل مع جوج النهار الخدمة. عاد انا كنبدا الشغل ديالي راكم عارفين مع الوليدات وهذه. ايوا الله يحسن العوان اخوتي، هذا حال ربة بيت، وهذا اللي حال، هذا حال اللي كاري في ديور الناس. الله يعفو علينا منهم، الله يعفو علينا منهم، الله يعفو علينا منهم والله. ايوا الحمد لله. هنا خوتي جبت غادا ندير الحوت للغدا لوليداتي الصراحة. المهم انا درت السرديل، ولكن كنت شي يومين هادي، يعني تقريبا يومين قبل هاد الفيديو درت الشرن. كنت مشيت بان ناخذ السرديل وما لقيتوش، خديت الشرن جبته. المهم راني مصوره لكم غير ديك اللقطة، حيت الفيديو صراحة حيت التليفون عطاني stockage وما كملتش معكم التصوير ديال هاد الفيديو. المهم اختي قبلوا على هاد الفيديو، والله العظيم صورته معكم بكل طاقة ايجابية، واخا راه الظروف بوحدها والحاجة اللي خاصها تكون طاقة ايجابية راه طاقة ايجابية. الحمد لله اختي ما عندنا ما نديرو، هذه سنة الحياة. يعني نتمنى ربي يفرجها علينا وعلى الجميع. ضروري غنتلاوحوا، ضروري الانسان يتكرفس في هذه الحياة. الحمد لله على كل حال. ايوا المهم الكرا راه انسان عارف، يعني الى دابا قليل ولا لقيتي شي حاجة كتلقيها غالية اكثر من الجهد ديالك. راكم عارفين شكون اللي غلا الكرا بزاف، يعني بلا ما نهضر ونصدق على شي حاجة ماشي هي هذيك. راني صافي وصلت الكاس عمر صافي والله. ايوا الحمد لله، نتمنوا الخير، هادشي اللي كاين. هنا اختي السرديل نقيته مزيان. المهم عندي اختي طريقه ديال التنقية ديال السرديل spéciale، دغيا فرمشة عين دغيا كنقيه. ايوا هنا اختي غنصايب ليه الشرموله ديالو، غندير معاه الزعلوك. يعني راه كلشي كيعرف يطيب، كنشارك معكم روتين ديالي عادي اخوتي. راه تبارك الله ما شاء الله راه كاينين روتينات في اليوتيوب، يعني روتين نسيك في روتين قسما بالله. انا راه تنشارك معكم اليوميات ديالي وصافي. واخا راني ما بقيتش بارطاجيت معكم فيديوهات لحقاش كان مقطوع ليا الويفي وكنت ما كايناش في الدار. المهم راكم عارفين يعني هادو جوج حوايج، ما كنتش في الدار، وثاني حاجة، اول حاجة ما كنتش في الدار، وثاني حاجة الويفي كان مقطوع مني جيت، يعني الويفي كان مقطوع. ايوا هادشي اللي كاين. المهم غنرمي لكم هذا الفيديو، راه غنكون رميت لكم الفيديو اللي قبل وبزاف، غنكون رميت لكم الفيديوهات اللي عندي. ايوا هادشي اللي كاين الحباب ديالي. المهم راكم عارفين اخوتي الوقت كيفاش دايرة، الحمد لله على كل حال. المهم اختي كيف ما قلت لكم وبارزت حتى مع ولدي، اش غنقول لكم اخوتي، لا اله الا الله. محمد ولدي وراني التربية كيفاش دايرة، مازال نعمه اختي دازت شوية مهيدنا في التربية ديالها. محمد ما شاء الله عليه، الله يحفظه ليا اخوتي، والله يحفظ لكم وليداتكم اجمعين، ويحفظ ليا انا وليداتي. كل تربيه والتربية ديالها يعني كتختلف، ماشي التربية نفس التربية والله. ايوا الحمد لله، كنتمنى غير ربي يعطيني الجهد وما نبقاش نتعصب بزاف. الاعصاب راه كيأديو لواحد الحوايج اللي خايبين بزاف والله. كنعيا نكالمي راسي خوتي، ولكن ملي كنضغط بزاف ما كنبقاش صافي، ما كنبقاش متحكمه في راسي. ايوا الحمد لله، الله يعطينا الصبر والقوه والجهد باش نكون مع وليداتي ونكون مع هاد المرحلة الصعبة اللي كنمر منها ديال التقلاب ديال الكرا. كنتمنى ربي يسر الامور وصافي. هنا خصني شرملت الحوت خليته. المهم انا راه جمعت الدار اخوتي، الماكينة خدامه، بقى ليا غير التسياق، يعني الماكينة باقا ما سالات، وقلت غنرد حدايا الغدا باش ما نجي نسالي التصبين وهذا، تلقى راسي راه الغدا حتى هو يعني موجود، يعني باش وليداتي حتى هما يتغداو، حيت اصلا فطرنا معطلين وما تغدينا تقريبا حتى 4 العشية عاد تغدينا، لا انا لوليداتي، وفطرنا كما قلت لكم معطلين، يعني تقريبا حتى 12:30 ولا 1 راه تبارك الله ما شاء الله. ايوا هنا اختي كما قلت لكم شرملت الحوت، خليته حتى يشرب ديك الشرموله مزيان، ودزت غدا نوجد الزعلوك. قطعت مطيشات، ما عرفتش شحال من حبه مطيشه درتها، وجوج فلفلات درتهم يتشواو، وديك الدنجاله حتى هي غتشوى صافي. وهادو نقطعهم اخوتي ونخليهم مني طيب ليا مطيشه غنلوحهم نلوح عليها الدنجال والفلفله. تخيلوا اخوتي جا واحد الزعلوك شهوة منه قسما بالله، عرفتي بنين ما شاء الله. واخا المهم الغدا ديال الزربه، ولكن اختي صراحة الغدا ديال الزربه كيجي يا سلام. ايوا هادشي اللي كاين اختي. المهم كيف ما شفتوا الفلفله راه تشوات، واخا ما كنتش صراحة باغا ناوية نغسلها، ولكن غادي نبقى نضيع في الوقت وانا تابعني شحال من حاجة. وعاد سيدي محمد حتى هو الغوات والبكا، باغيك تهزيه باغيك المهم اش غنقول لكم صافي. وهنا درت شوية ديال البطاطا مسلوقة على حساب صراحة محمد، كنت غنقليها شوية، قلت بلا ما نزيد عليا بقوة التماره وهذا غادا نسلقها باش كنخلطها ليه مع شوية ديال الزعلوك وكنوكلها ليه كياكلها. اما لا سلقتها ليه غير بوحديتها ودرت ليه فيها الكمون ما بقاش يبغيها ليا خوتي، بحال اللي طلعت ليه في راسو. انا ولدي ماكلته يعني محدودة، ماشي اي حاجة طيبتيها ليه غياكلها، يعني كاينين حوايج اللي تيبغي ياكلهم تيعجبوه، بحال مريقه، بحال هكا الزعلوك، بطاطا مسلوقة مع الزعلوك بحال هكا، ولا تكتوكه. المهم ماكلته معروفة، اولا الحوت بحال هكا كنقي ليه شوية الحوت ياكلو، شوية ديال الدجاج. المهم الماكلة ديالو باينة، ما ماشي داك المهم هادشي اللي كاين اختي. جهدي راه كنديرو هنا. المطيشه اختي راه طابت وتعسلات، ماشي غير طابت، غندير عليها دابا الدنجال مشوي. ما بغيتش اخوتي نسلقو صراحة، المشوي كيجي حسن. وسميتو والفلفله جا واحد الزعلوك يا سلام. هنا اختي ضروري يدي هكا وهكا باش ما تجمعش عليا الروينه. نغسل المعينات ديال الحوت راه ضروري اختي جافيل، راكم عارفين الحوت كيبقى عاطي الريحة. المهم ضروري من جافيل وصافي. المهم غنضرب ال potager حتى هو بواحد الحكة بجافيل والصابون. ايوا هادشي اللي كاين الحباب ديالي، وغادا ندوز باش نتغدى انا وليداتي. المهم كيف ما قلت لكم غادي نشارك معكم اللقطة ديال التكتوكه والشرين. اما السردي لهذا الفيديو اللقطة ديال الغدا ما بغاتش اخوتي، التليفون عطاني stockage وداكشي علاش. هنا اختي وجدت هادشي، التكتوكه طابت، بطاطا تسلقات. دابا غندوز اختي نشلل الحوايج نطلعهم من السطح وغنرجع نتغدى انا وليداتي. ها نتوما اخوتي، اللهم اديم نعمه وحفظ من الزوال. الى عجبكم الفيديو ما تنسونيش من واحد like والاشتراك في القناة وشي تعليق تحفيزي، وشكرا لكم بزاف. وصراحة كنشكركم بالنسبة للمتابعين اللي كيخليو لي تعاليق زوينة، شكرا لكم بزاف وتهلاو لي في راسكم حتى الفيديو الجاي ان شاء الله يا ربي.